السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا على خير. الله يدخل عليكم هذا العام الجديد بالصحه والسلامه والرزق، وكل ما تمنيتو اللي كيقرر الله ينجحو، اللي عنده شي حاجه بخاطر الله يحققها ليه. الوغ اليوم رجعت لكم بأون فيديو جديده ديال لا كوموند ديال شيئين. اليوم غادي نوريكم شي حوايج شريتهم من شيئين، وهادشي كامل بيان سور كنديرو على ودكم باش نبارطاجي معكم شنو شيئين، شنو فيها، شنو اللي زوين، شنو اللي تاخذوا، شنو اللي ما تاخذوش. الوغ خديت اول حاجه واحد لا جوب اون كوير. الوغ هاد لا جوب هادي اون سيميلي كوير، مهم انا ما عجبتنيش بزاف فرانشمون، كدير الصوت. ها هي كيفاش دايره، كدير الصوت فاش كتمشى شي واحد تقدروا تسمعوا هكا، ولا ماتيغ ديالها ما زويناش، كتبان بحال ان ساك دو بلاستيك نوار. المهم ما عجبتنيش هادي لو بري ديالها كانت 116 درهم. فوالا البنات، هاد لا شارب زوين، سي بوغ زوين ورطيطب وسخيخن، هذا زوين. جو مغابيل بلو البنات من على لي بري، ولكن غادي نحط لكم ان شاء الله هاد المره لي ليان، وغادي نوريكم لي بري ولي فوتو غادي يكونوا. هذا كيجي هكذا زوين، سي بوغ مي بوغ فورم اون ميم طون. هذا زوين عجبني. شنو عندنا مازال؟ كاينه اون جاكيت اون جين، لا كولور ديالها نوار. ها هو لو ستيل ديالها، كتجي اوفر سايز، زوينه. لا ماتيغ ديالها زوينه، فيها كلكو ديشيرور هنايا، زوينه هذه عجبتني. ها هي البنات كيفاش كتجي، فيها دي بوش هنايا الكبار، هكا كتجي طويله من اللور، زوينه. ولو الجين ديالها رطب، ما سخوناش بزاف، مي زوينه زوينه، باس بارتو، سورتو لا كولور ديالها نوار. وهذه البنات واحد لا روب سواري، خديتها حتى هي من شيئين، زوينه فريمون بزاف. دوز لبستها في راس العام، زوينه بوغ لي سواري، بوغ تو سكي ديني. هنايا فيها واحد لو كوتي بالمونش و ان كوتي سون مونش، زوينه. وفيها هاد لو تروك هذا تدار في العنق، تجي هكذايا على هذا الشكل. زوينه، فيها 3 كولور، فيها لو غري، فيها لو بلو مارين، وفيها هاد لا كولور. بيان سور انا كيعجبني الروج، كتجي زوينه في اللبسه البنات. يعني هذه الثمن ديالها رخيص، تقريبا شي 87 درهم. هذا البنات واحد لاشا حتى هو بوغ ام، زوين ورطيطب بزاف. مهم ما غليتش بزاف، مي سخون تو دو ميم، لا ماتيغ ديالو سخونه ورطبه، زوين بزاف. جو لو ريكوموند هذا. الوغ شنو عندنا مازال اخر؟ هادو دي شوسيت، هادو البنات دي شوسيت 5 بير، فيهم ان بتي موتيف هنايا، فيهم شحال 5 بير. فوالا ها هما لي كولور اللي كاينين، كاين لو بلو سيل، كاين لو غري، كاين لو روز، وكاين هذا. فوالا هادو هما لي كولور البنات اللي كاينين، هما فريمون زوينين ورطبين حتى هما. اللي كيعجبني في لي زارتيكل ديال شيئين كيكونوا رطبين، يعني كونفورطابل ملي غادي تستعملوهم، او بو امبورط يعني تلبسوهم تستعملوهم، كيكونوا رطبين وما كيديروش لك داك ديرونجمون بحال كيحكوك ولا بو امبورط. كاين هاد لو بورتو كلي هذا، وكاينين بيان سور ديال الميكاب. هاد المره خديتهم في لو روز، ديجا فايت ليا خديتهم. فوالا جو ريكوموند البنات، زوينين فريمون زوينين، ولا كاليتي ديالهم غيان ادير. الوغ هذا واحد لو ساك حتى هو زوين، فيه اون بتيت بوش نور سواري بريون، فيه دي زيتوال صغار كيف ما كتشوفوا هنايا، كيبان جو بونس كيبان ليكم. فيه اون شين، لا شين ديالو. هاد لو ساك فريمون زوين، ها هو الداخل كيفاش داير، زوين تا هو سواري، ولا تلبس في لي ديني و بو امبورط تقدروا تخرجوا به، مي لو سوار بيان سور. افيك هاد لا بتيت بوش عجبتني، هاد لو بتي ديتاي زوين. الوغ عندنا هنا ان كولي افيك ستراس،
بونس كو كيبان ليكم. هذا حتى هو زوينين. جادور لي زاكسيسوار ديال شيرين. هذا ان اوتر ساك. هذا لو ساك زوين حتى هو امبريمي بيتون بالمارون نوار و لو بلون. المهم هذا الساك بيناتنا فيه واحد شويه واحد الريحه في الشكل ديال لا ماتيير ديالو، مي سينون زوين غير نادير. فيه لاشين هكا من الداخل داير على هذا الشكل، فوالا كيتسد بحال هكايا. هذا حتى هو زوين ديلي شاك جور. الوغ كيجي بحال هكا، هو صغير ما كبيرش بزاف، بلوتو موين زوين حتى هو. الوغ هذا ان انصامبل ان اوتر انصامبل ديال لي بانسو، فوالا. الوغ نشوفو كيفاش حطيتو بالمقلوب، سي با غاف. الوغ حتى هما لا ماتيير ديالهم سي براتيك، لا ماتيير رطبه كوم فو فوايي. حتى هما لا ميم شوز، كاين ديال الفاغا بوبيير، ديال فون دو تان، ديال الهايلايت، فوالا. Alors le dernier sac ou le dernier article اللي غادي نوريكم هو هذا لو ساك بلون. هذا il est très classe et très très chic. هذا عجبني بزاف ولو بري ديالو ما غاليش على حسب ما كنتفكر، شي 88 درهم كيدير هو. وهذا سي لا لو ميم بري لا ميم شوز. وهذا لو ساك شي 77 او لا 77 او لا 78 درهم. وهاد لي بغوس المهم كنحاول ندير معكم ان بتي رابيل ديال لي بري. هاد لي بغوس ب 97 ولا 96، ما كنعقلش بزاف على لي بري. الوغ وهاد لا جوب لو بري ديالها 116 درهم، 116 درهم. والجاكيت ديال الجين 200 وشي حاجه، ما عقلتش. مي دو توت لي فاصون غادي نخلي لكم لي ليان لتحت في لا ديسكريبسيون. المهم البنات هذا هما لي زارتيكل اللي خديت او لا اللي شريت وبارطاجيتهم معكم. كنتمنى تكون عجبتكم لا فيديو ديالي وما نكونش ثقيله عليكم على قلبكم. ما تنساوش ديروا لايك وابوني الا عجبتكم لا فيديو ديالي. والسلام عليكم.